على شرطك، على شرطك غريب قلبي وبيسافر وبيديا يشيل نفسي ومش قادر وبتعدي على طلوعي بكام موجة. أنا دخل وموجة فيا بيعافر ومع الشاعر صديق محمد مصطفى خيال فليتفرج. وكل يوم بيعدل الحب الكمال وكمال
يا بلد التاريخ والحضارة ونهضة الأديان، طول عمرك يا مصر منارة للعالم في كل زمان. أثنى عليك المولى وذكرك في القرآن، وقال ادخلوا مصر فيها سلام وأمان. محفوظة دايما ورايتك مرفوعة في كل مكان، مفيش مكان على أرضك لعميل وخاين وجبان. طول عمرك يا مصر أميرة لكل عصر وأوان، طول عمرك يا مصر كبيرة وتاريخك شاهد عيان. أنا وابني وأخويا وعم عايشين على خيري، أنت أبويا وأم في الدنيا ماليش غيرك، ومهما تقسي عليا مش هنسى أبدا جميلك، وهتحمل عشان خاطرك أسوتك وتعزيلك، وهبقيك بروحي وحياتي، ومش ممكن في يوم هسيبك، وهتفضلي ست الحبايب، وهفضل ابنك حبيبك. الله عليك يا بلد النيل، يا معلمانا جيل ورا جيل، شعبك يا مصر ده شعب اصيل، عمره ما كان خاين وعميل. الله عليك يا مصر، الله عليك وعلى شعبك، لو حس مره بتقول اه تلاقيه في ثانيه بقى جنبك، ساكنه في قلبه وعايشه معاه، وبيجي حاسس وسمعك. الله عليك يا مصر، يا امير كل عصر، رب الكون حميدي، ودايما من مصر لنصر. الله عليك يا ست الحسن، الكل يشهد بجمالك، في الفرح انت او في الحزن، دايما في احسن احوالك، احلى حبيبه واحلى عروسه، وكيد دايما عزالك. الله عليك يا بلد النور، يا احلى بلاد الدنيا، مهما نلف ومهما ندور، ما بننساكيش ولا ثانيه، كل بلاد الدنيا بيكون، وانت يا مصر حاجه تانيه. الله عليك يا مصر، يا امير كل عصر، رب الكون حميكي، ودايما من نصر لنصر، رب الكون حميكي ودايما من نصر لنصر. شكرا استاذ احمد مصطفى خيال.